مساء النور، عاملين ايه؟ النهارده انا جايه بحلقه جديده للفسيخ او الملوحه، بس هي فسيخ. هنيجي دلوقتي ونشوف انا هعمل الفسيخ ازاي. معايا فسيخية واحده كنت مخليلاهم انا في البيت، عامله بتاع 2 كيلو فسيخ في البيت ومخليلاه. دي واحده كده من ضمنهم، ماشي. حبيت اوريها لكم وانا بنضفها وانا بقطعها. هعملها بطريقه جديده وجميله، هعملها بالطحينه. في ناس بتحبها بالطحينه وفي ناس بتحبها عادي بالشطه والليمون وكده. انا هعملها النهارده بالطحينه، طريقه جميله وجديده، ماشي، وممكن تحبوها. تعالوا معايا هنشوف. انا هنضفها كده معاكم كويس قوي واوريكم ازاي بنضفها. هعين منها الخياشيم والقشر وهفتحها وانضفها. شوفوا بقى، انا عينتها ونضفتها حلو قوي علشان الملح بتاعها ما تبقاش مالحه علينا قوي. فبنضفها كويس قوي كده. هنا كنت خلاص هقطعها بقى. انا بوريها لكم من الاول للاخر عشان هوريكم انا بقطعها ازاي، وهقطعها قطع قد ايه، وهحطها في الطحينه ازاي. هقطعها. بص، قلبها احمر وطعمها تحفه وزبده يعني خالص. هعين منها الراس وعين منها السلسله واقطعها حتت صغننه قوي. ويا ريت الاول مره يتفرج على الفيديوهات على الفيديو دوت، انا عامله فيديوهات كتير تتفرجوا عليها، وخشوا اعملوا لي فلو واعملوا لي لايك واعملوا لي شير علشان كل ما اعمل فيديو يوصل لكم. مش هرمي طبعا السلسله ولا الراس، هحتاجهم اني انا بحب امصمص فيهم كويس قوي. هقطعها كده زي ما انتم ما شايفين. اجيب طبق بس اقطع فيه حتت صغننه خالص، يعني حته كده صغننه على قد اللقمه بتاعتك. اقطعها قطع صغنونه. بجد طريقة جميلة جدا ومش بتبقى مالحة علينا قوي. يعني ممكن يقولك لا دي مالحة مش هناكل ومش هتشطة، لا، انا الطحينة ديت بتخليها طعمها حلو قوي قوي قوي، ماشي مع الملح بتاع الفسيخ، بتخلي طعم يعني مش مالحة قوي. هحط هنا الطحينة وهحط زيت وهحط بقى ليمون. حطي بقى 3 ليمونات 4 ليمونات 5 ليمونات. الرنجة الملوحة بتحب الليمون. طبعا انا حاطه زيت، وكل ما تحتاج زيت كل ما تحس ان الطحينه تقيله قوي وماسكه حطي زيت، وحطي شويه ميه كده سقسقيها بشويه ميه. ما تحطيش خل، هو كفايه الليمون اللي هنحطه. يعني انا حاطه بتاع 5 ليمونات، هحط 5 ليمونات، ماشي. هي بتبقى حلوه قوي الطحينه مع الليمون، بتبقى طعمها فظيع. افضل اقلب فيها كده كويس قوي، اقلب زي ما انتم ما شايفين. بجد جربوها هتعجبكم قوي. احط ليمون وهقلب برضو. كل ما احس ان هي محتاجه ليمون بحط. وبعد كده هنزل، بصوا، مقطعه حتت صغننه قوي يعني زي ما على قد اللقمه. وهفضل بقى اقلب في الطحينه كده واضغط عليها علشان انا عايزاها تدوب، لحمه الفسيخ تدوب مع الطحينه. اضغط اضغط اضغط. بحب قوي ان ايه، اما اجي اغمز من الطحينه بلاقي ايه، اللحمه يعني مهريه كده مع الطحينه. قلبي قلبي كده فيها كويس واهرسي. بجد طعمها بجد تحفه تحفه تحفه. قلبي كويس قوي قوي واضغطي، وانتي بتقلبي اضغطي. وبكده زي ما انتم ما شايفين انا خلصتها. احط بقى شويه شطه عليها من فوق مع الليمون مع الطحينه، بتبقى حاجه تاني. ولو اول مرة تشوفوني زي ما قلت لكم، يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس.